السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة بإذن الله هنعمل كفر للغسالة. زي ما انتوا شايفين معايا هنحتاج اللي هو المشمع اللي هنستخدمه في خياطة الكفر. هي الأسعار بتاعته بتتراوح من 18 لغاية 24 المتر، والمتر منها متر في متر ونص. وهنحتاج معانا السوستة اللي احنا هنقفل بيها الكفر، وهنحتاج معانا برضو الشريط دوت عشان نقفل الخياطة. يلا بينا. اول حاجة هنعملها هنقيس المقاسات بتاعة الغسالة، وتعالي هوريكم ازاي هنقيس المقاسات بتاعة الغسالة عشان نعمل لها الكفر المناسب ليها. انا الغسالة بتاعتي اللي هي التوشيبا 8 كيلو اللي هي بابها من فوق. يلا بينا. انا هنا باخد المقاسات بتاعتي بتاعة الغسالة، باخد الفوق الاول الباب من فوق، باخد هنا بالطول وبالعرض. انا لما جيت قستها جت معايا 55 في عرض 55. وطبعا هنقيس الارتفاع بتاع الغسالة منها للارض، طلع معايا 80 سنتي. حبايبي زي ما انتوا شايفين معايا دوت الطول بتاع القماش اللي انا بجيبه اللي هو المشمع. زي ما انا قلت لكم المتر فيه طوله متر ونص. فانا هنا هعمل ايه؟ مش هاخد المقاس كده، لا هاخد المقاس بالايه، هاخد المقاس بالعرض. هاخد اول حاجة اللي انا هعمله دوران الغسالة، هاخد 80 سنتي زي ما انا قلت لكم اللي هو ارتفاع الغسالة من فوق لتحت. فانا هقيس ازاي؟ انا دلوقتي اهو عندي المشمع فردته بالطول، وطبعا لما بيجي يقيس لي المتر بيقيس لي المتر كده. انا هاخد بقى من المتر ده هاخد 80 سنتي بس. هاخد 80 سنتي واقوم ايه، واقوم قصه بقى ايه، اقص المشمع. يبقى ده اول حاجة اللي انا عملتها، ان انا قصيت 80 سنتي في عرض متر ونص اللي هو عرض ايه، عرض المشمع نفسه. طيب بعد كده هقص ايه تاني؟ هقص المربع اللي انا قلتلكوا اللي هو من فوق الغسالة اللي هو 55 في 55. فانا دلوقتي هقص مربع 55 في 55 اهو. زي ما انتوا شايفين معايا انا قصيت اللي هو اول حاجة المربع اللي بيبقى على وش الغسالة من فوق زي ما انا قلتلكوا مقاس 55 في 55. وقصيت برضو نفس الحكاية الايه، الارتفاع اللي قلنا متر ونص في 80، متر ونص في 80. طيب انا دلوقتي المفروض هعمل ايه؟ المربع اللي انا قصيته بتاع الغسالة من فوق، المفروض ان انا هلف عليه السوستة في الثلاث اتجاهات. في كام اتجاه؟ في 3 اتجاهات بس، مش الاربعة. هنلف السوستة، هنخيط طرف واحد من اطراف السوستة في ايه، في الثلاث جوانب، الجنب اللي فوق اللي في الجنب، والجنب اللي تحت، والجنب اللي ايه المقابل اللي في الجنب. واللي فوق هسيبه زي ما هو، مش هاجي جنبه. يلا بينا نشوف. زي ما انتوا شايفين معايا اهو، انا قصيت السوستة بايه، بالمربع اللي ايه اللي انا قصيته اهو، بالمربع كامل داير هنا بالثلاث جوانب بتوعه زي ما انتوا شايفين معايا كده. وما يمنعش ان انا لو زودت مثلا ايه 5 سنتي سوستة في الاخر هيبقى ايه، هنقصهم. بس لو كانت قصيرة معايا هتعمل لي مشكلة وانا بخيط الايه، وانا بخيط الكفر. فانا اعمل معايا بالزيادة، اخد التلات جوانب زي ما انتوا شايفين معايا ايه بطرف السوستة، والطرف التاني هنستخدمه في الارتفاع. انا بقى لما اجي اخيط السوسته دلوقتي هخيطها ازاي؟ زي ما انتوا شايفين معايا ادي الكفر اهو على المعدول زي ما انتوا شايفين. السوسته برضو هعملها على المعدول اهي، السوسته على المعدول، وهخيط من فوق مش هخيط من تحت، لان انا كده كده ايه هقفلهم زي ما انتوا شايفين معايا. هخيطها كده، يبقى الحته دي طالعه كده، فاهميني؟ مش من تحت، هنخيط من فوق لان انا كده كده جايبه معايا شريط هقفل بيه. فهاخد بقى ايه التلات جوانب اخيطهم، واخد برضو الجنب اللي هو بتاع الغسالة بتاع الارتفاع برضو الطول برضو كله اللي هو الطرف التاني من السوستة، اخد بقى الطول كله كامل واخيطه. هخيطهم وارجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين معايا اهو اديني خيطت السوستة. وعايزه الفت نظركم ان انا لما جيت خيطت السوستة خيطت والايه، والكفر مقلوب زي ما انتوا شايفين كده. يبقى السوستة اهي على عدلتها والكفر على المقلوب.
وبحاول ان انا اقرب الاتنين من بعض، بس ناخد بالنا علشان ساعات ساعات ممكن عشان المشمع بيزحلق، ممكن السوسته تاخد مسافه بينها وبين طرف طرف المشمع اللي احنا قصينه. فنحاول بقدر الامكان ان احنا نقرب السوسته من طرف القماش اللي احنا قصينه. انا بقى هعمل دلوقتي بعد ما انا خيطت الثلاث جوانب بالسوسته زي ما انتوا شايفين معايا. وطبعا اللي هو الارتفاع اللي هو 80 سنتي في 1.5 متر برضو اهو خيطتها برضو على المقلوب والمشمع على المقلوب، انما السوسته زي ما هي بطرفها المعدول. هقص بقى بقدر الامكان الطوارف دي عشان الاطراف دي ما تضايقنيش في الخياطه. هقصهم واتابع معاكم. وزي ما انتوا شايفين معايا دلوقتي انا بعد ما قصيت الزوايد عملت بقى، ادي المربع السوسته زي ما انا كنت قلت لكم واخداها الثلاث جوانب. هبدأ بقى اجمع الطرفين اللي هي الارتفاع بتاع الغسالة اللي انا كنت واخداه كله بطوله مع الثلاث جوانب. ادينا هم قابلتهم بالسوسته من فوق، وهاخدها بقى الفها على المربع ده في الثلاث جوانب بتوعه. وبعد ما اجمعهم هي نفسها هتلاقيها قفلت مع بعضها وعملت اللي هو الكفر بتاع الغسالة. بعد ما اجمع الاجزاء الجزء الارتفاع مع المربع دوت، طبعا انتوا زي ما انتوا شايفين كده انا معايا الزوايد ديت مع السوسته. في حاجه عندي اسمها شريط، الشريط دوت باخده وبقفل بقى بقفل بيه الجنب ده كده، يعني بحط بداري بيه الخياطه اللي انا خيطت بيها، حاجه تجميليه علشان الكفر يبقى شكله حلو. بقفل. هعملها واجي اوريها لكم. وزي ما انتوا شايفين اهو اديني قفلت الاول، قلت اشوف المقاسات بتاعتها على الغساله مظبوطه ولا لا قبل التقفيل عشان لو في حاجه نظبطها. اهو زي ما انتوا شايفين